السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم زينب من قناة فوديز، واليوم غادي نصايبوا حلوى ديال العيد. غنصايبوا دي سابلي بريستيج بنفس العجينه، وغادي نخرجوا منهم شكلات متعدده. دونك غادي نبداو بالزبده ديالنا. غنخلي لكم المقادير طبعا في صندوق الوصف كامله بالعبارات. عندنا هنا 250 غرام ديال الزبده، زدنا عليها 2 كيسان ديال السنيده، نزيدوا عليها لاغوم ديال الفاني. الا ما كانش عندكم هكا ليكيد تقدروا تزيدوا سكر فانيي. غادي المهم انا درتها في الباتور غير باش يخدم لي الزبده، سينو تقدروا ديروها بالايد، سي تو طافي بوسيبل. دونك كنديروا معاه 2 كيسان ديال الزيت، وكنخليوه حتى كيندمج مزيان هذا الخليط ديالنا مع بعضياتو كيولي على هذا الشكل. وكنزيدوا معاه 4 ديال البيضات. دونك هذا الصابلي كيخرج بزاف وكيجي زوين بزاف. تقدروا تنكهوه باي نكهه في بالكم، كيجي لذيذ. دونك غادي نخليوه يضرب شي شويه حتى يندمجوا المكونات السائله مع بعضياتهم. وانا هنايا غادي ندوزو للقصريه باش غادي ندير ليه، باش غنزيد عليه الدقيق. دونك الدقيق كنفضل نزيدو بايدي باش كنتحكم في درجه ديال القصوحيه ديال العجينه. ما خصهاش تجي قاصحه، ما خصهاش تجي رطبه بزاف لدرجه انها ما تجمعش. دونك كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل. او ميم طون شاده شي شويه في راسها، كنقدروا نجمعوها على شكل كره. اي ماشي عاود قاصحه بزاف بحال العجينه العاديه. دونك انا هنايا قسمتها على 3 ديال الكرات غير باش يجيوني ساهلين في الخدمه ديالهم، حيت كما كتشوفوا كتخرج كميه كبيره. دونك انا هنايا كاين اللي غادي نخليهم ناتور، وكاين اللي غادي نزيد فيهم النكهه. دونك خليت جوج ديال الكرات عاديين، وحده زدت فيها عجينه ديال لوتوس اولا البوغ ديال لوتوس باش كتجي فيها النكهه ديال الكراميل وديال بسكوي لوتوس. كما عارفين كيكون لذيذ بزاف. دونك كما جمعت هاد 3 ديال لي بول مع بعضياتهم، غادي نشدهم وغادي نديرهم في السلوفان ونديرهم في الثلاجه حتى يبردوا واحد شويه. ملي كيشدوا في راسهم كنخرجهم وكنبدا نيطالي وحده بوحده. دونك كنيطاليها ما بين جوج ديال لي بابي كويسون، ولا كناخذ واحد كبير بحال هكذا وكنطوي على جوج. كنحط العجينه من الوسط باش كنقدر نسرحها بالدلاك، و كتجي متجانسه، ما كتجيش مهرسه حتى هي كتجي بحال لاباط بريزي. كتبقى كتهرس لينا من الجناب وحنايا كنيطاليوها. دونك دو بريفيرونس ايطاليوها سوا في بلاستيك غذائي اولا في بابي كويسون. انا جو بريفير بابي كويسون، ما كيبقاش يلصق ليا بزاف وكيجيني ساهل في الخدمه. دونك غنيطاليوها مزيان حتى غتولي على هذا السمك هذا، ما تبقاش غليظه وما تبقاش رقيقه. دونك الغلظ اولا الرق ديال الصابلي على حسب نتوما شنو غادي ديروا. واش غادي ديروا جوج ديال لي صابلي وغادي تلصقوهم مع بعضياتهم، اولا غادي ديروا غير وحده وغادي تزوقوها. الا كنتو غديروا غير واحد وغادي تزوقوه، دو بريفيرونس ديروه غليظ واحد شويه. دونك مويان، ماشي غليظ مي شويه. سينو الا كنتو غادي ديروا جوج وغادي تلاصقوهم، دو بريفيرونس ديروهم رقاق بزاف باش يلاه كيجيو دوك جوج ملاصقين، كيجي حلوه متوسطه. دونك هنا انا بديت الشكل الاول درتو بالطبع مربع اولا مستطيل على هذا الشكل. دونك هذا غادي نسينو جوست بالبيض ديال البيض واللوز ايفيلي. دونك كيجي ناتور وكيجي لذيذ بزاف وسهل بزاف في التزويق ديالو. دونك كيتزوق قبل ما كيدخل الفران، ودغيا كما نتوما عارفين دغيا صابلي كيطيب، ما كيحتاجش بزاف ديال الوقت. دونك كتوجد عندنا الحلوه ديالنا بلا شي جهد، دغيا. دونك فوالا كنحطهم على هذا الشكل. كنهز البابي كويسون باش يقدروا يتحيدوا ليا مزيان وما يتهرسوش. وهنا كنجي كندهنهم بشويه ديال البيض. دونك ندهنهم غير من الفوق ماشي من الجناب باش ما يلصقوش لينا. كنجي كنست فوق منهم اللوز ايفيلي على هذا الشكل. كيجي الشكل ديالهم زوين و سامبل بزاف. دونك فوالا غادي ندوزو للشكل الثاني اللي هو لي زينتو بلوتو اللي درت فيه لو غو ديال لوتوس. غادي نجي وغادي نقطعو بهاد القطعه هكا. دونك هذا غادي نزينوه بالشوكولا اللي غادي نصايبو ديجا في لي رامكان ديال الشوكولا.
دونك حتى هو كنهزو غير بشويه، كنهزو البابي كويسون وكنخرجوه منه على هاد الشكل باش كيتهز لينا دغيا وما كيتخسرش الفورم ديالو. دونك هذا انا ما غاديش نطويه على واحده اخرى، داكشي علاش درتو مويان في السمك ديالو. سينو باش غادي نزوقو غادي ناخد شوكولا بلون. دونك الصابلي ديجا دخلته الفران باش يطيب، الفران مسخن على درجه حراره 180 بطبيعه الحال، كنشعلو عليه غير من التحت. كما كتعرفوا الصابلي ما خصوش يتحمر، غير كيشد فراسو كياخد لون صفيفر شي شويه، كيشد فيه الطيب صافي وكنحيدوه. دونك فوالا انا زوقتهم على هذا الشكل. هذاك الشوكولا بلون صايبته ديجا في واحد القالب ديال الشوكولا، ذوبت شكلاط بيض وصايبته ودرتو فيه، كبيتو فيه وخليته حتى جمد وحيدته كيجي على هذا الشكل. دونك ما كاينش مسهل من هذه الطريقه. وكنجي هنا كنزوقو بدي دي ديامون بحال هكذا ديال فاني دي ديامون كوميستيبل اللي نقدروا ناكلو، وكيجي سامبل وزوين بزاف، ولو ديالو كيجي رائع مع اللوتوس اللي زدنا فيه من قبل. كنلصقو بالكراميل نيسلي، كيجي لذيذ بزاف وكيتواتى بزاف مع النكهات ديال اللوتوس. دونك كنبقى بحال هكا حتى كنكمل كاع الكميه اللي عندي. دونك كما كتشوفوا هذاك التبصيل ديجا درت فيه كاع الصابلي ديالي، ديجا طيبته وخليته حتى برد. هادي حتى لو لوندوما عاد باش زوقته حتى شد فراسو مزيان وبرد مزيان، عاد باش كنجي نزوقو. وهاد الحلوه اللي فيها شوكولا دو بريفيرونس نحتفظوا بها في الثلاجه، سورتو مع بدا كيسخن الحال دابا هكا باش تبقى شاده في راسها وتبقى زوينه. دونك من بعد غادي نعاود نيطالي داكشي اللي بقى عندي ديال العجينه. دونك العجينه فاش كنسالي راه كنعاود نجمعها وكنعاود نديرها في الثلاجه وكنعاود نخرجها باش نعاود نصايب بها حاجه اخرى، ما كنلوحوهاش ما كنضيعوهاش. دونك انا غادي نصايب معكم شكل اخر على شكل دائري. من بعد ما ايطاليت العجينه ما بين دو بابي كويسون بيان سور، كنجي وكندير قطعه دايره. دونك هنا درت قطعه دايره سامبل نورمال ان سيركل على هذا الشكل، وكما العاده غادي نهزهم بحال هكذاك ونحطهم في لاطه اللي غتدخل الفران يكون فيها بابي كويسون، ونشعل عليها من التحت درجه حراره 180 حتى كيشد فراسو وكيبدا يدخلوا الطياب وكنخرجوا. دونك دغيا كيطيب ما تساوش عليه، سي فيت في. سينو هاد الشكل من بعد ما طاب لو سيركل كندوزو في شوكولا نوار حتى كيعمر كامل بالشوكولا. دونك هاد الشوكولا نوار خديتو ذوبتو ناتور، ما زدت عليه حتى شي حاجه وما تزيدوا عليه حتى شي حاجه باش يبقى شاد في راسو. وكنجيو كنسوقها بلي فروي سيك اللي عندي. دونك انا هنايا درت ربع ديال الكركاعه، طريف ديال المشماش كونفي، لوزه و ان بو دو بيستاش اولا اكاجو اللي كان عندكم. دونك كيجيو لذاذ بزاف. كنصيبو في بابي كويسون بحال هكذا ماشي في الشبكه حيت كيلصق في الشبكه مع الشوكولا. دونك بحال هكا حتى كيبدا يشد في راسو كنحطوه في شي حاجه حتى كيبرد مزيان. دونك حتى هو دو بريفيرونس نحتفظوا به في الثلاجه باش الشوكولا يبقى شاد في راسو و لي فروي سيك ديالنا يبقاو شادين بلايصهم. دونك كيجي زوين بزاف، الشكل ديالو زوين وتا الطريقه ديالو سهله بزاف، ما فيها زعما شي تكنيك صعيبه اولا شي حاجه صعيبه في الزواق ديالو. دونك فوالا كما كتشوفوا كان اونغوبيه في شوكولا نوار، كنحطو فوق بابي كويسون، كنزيدو كنحطو فيه لي فروي سيك ديالنا. دونك انا هادو هما لي فروي سيك اللي كانوا واجدين عندي، تقدروا ديروا لي موجود عندكم في الدار، ما كاينش اشكال، غير كيجيو زوينين. حاولوا نوعوا من الالوان باش يجونا الوان مختلفه ويجي الشكل ديالهم زوين بيان سور. دونك انا سمحوا لي على التصوير هنايا، جيتي كنت خدامه او ميم طون كنصور بالتليفون بايدي. دونك سو ني با بارفي، شوي ديزولي. دونك كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل، كيجي الشكل ديالهم زوين سورتو لا كانوا الوان مختلفه. دونك غندوزو الشكل الاخير اللي بقى لينا ديال صابلي اللي هو صايبته بهذا السيركل نيت مي درتو بالجهه اللي مشنفه اللي على شكل وريده. دونك حتى هو كنقطعوه كنطيبوه. دونك على هذا الشكل هذا ديجا صايبته معكم العام اللي فات ديال الكركاعه. دونك كنجيو كنديروا فوق منه الشوكولا غير في الوسط وكنحطوا فوق منه نص كركاعه.
دونك يجي لذيذ بزاف و ساهل بزاف كيما كتشوفوا. دونك كنحطوا الوسط شوكولا وكنحطوا فوق منه قرقاعه اي سي في. دونك هذا هو البلاطو ديالنا ديال سابلي بريستيج ديال العيد. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تجربوه وتردوا عليا، و خليو لي لي كومونتير بيان سور الى عجبكم. نخليكم في راحه الله ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.